ابو سلام وابو احمد. اخوان، انتوا ايش قد صار لكم سوا تشتغلون هنا؟ بالسبعينات، انا بال50 سنه سوا. علاقتكم طيبة من السبعينات؟ خوات. علاقة خوات؟ عدا الخوه الدنيا فلس ما تسوى، يعني من صعب اخويا، يعني هو كبير. شنو يعني لك اخوك ابو سلام؟ قلب واحد، قلب واحد، نطلع سوا أه؟ لبيوتنا ونرجع سوا للمحل من الصبح لليل، السبعينات والليل. ورجع رجع. حتى بالزواج المتحدث ثاني، بناته بولده صك وانا صكك، انت رصيدك هذا. شلون؟ تأمن، بعد انت تطلع تسافر، تروح لمكه، تروح لاي مكان، أه؟ عندك واحد يوفي بيتك. يعني اذا انت سافرت هو يعين هو عائلتك؟ اي، مصروف، الجدر، المصباح. ينطي عائلتك؟ اي، يوديه، لا شلون؟ وانت هم اذا هو أنا مسافر نفس انت تعين الشيء. عائلته؟ ولا نمت بالمستشفى كلهم وياي. اولاده واولادك. يعني مواليد 63. انا 65. شكينا على طفل واحد، امنا علمتنا هالشكل ابهاتنا. تركي؟ لا، هو بتول. انا زوجتي سعديه، هو زوجته كويتيه، ولا تسمع حكاية النسوان. الله يطول باعماركم ان شاء الله. يخليك. ويخليكم بهاي الدنيا. اخويا. يبقى السؤال، شلون وصلوا لهاي المعزة والمحبة خلال هاي السنوات الطويلة، ما يقارب 50 سنة؟ انتو جاوبوا.